مرحبا فلالويني، شلونكم؟ اليوم الفيديو ما تخيلت بحياتي اني اسويه، لانه ببساطة عن كوبيك. yes، واخيرا توفر الكوبيك وقدرت احصل عليه، وصراحة هو اخوي اللي اهداني اياه، واحب اشكره واقول له انت احلى اخ بالدنيا. حبيت اجرب الكوبيك لاول مرة، بس قلت ليش ما اسوي فيديو؟ احب اخليكم انتم هم تشوفون اول تجربة الي بالكوبيك. طبعا ما اقدر اقول لكم اني ايش قد فرحانة وايش قد متحمسة لهالشي، فخلونا نجرب شوية وراح تشوفون. قبل ما احصل الكوبيك كانوا اكو اشخاص يقولوا لي انه حتى لو حصلتيه ما راح تقدرين ترسمين بيه، راح يكون صعب الرسم بيه. بصراحة لا بأس بيه، زين. اضافة الى ذلك انه طبعا هو اسهل بهواية من الماجيك اللي كنت ارسم بيه، بس اكيد اصعب من الخشبي، بس حلو حلو ونسى ونسى. شكرا على وقتكم، على مشاهدة الفيديو. شكرا فولويني على اللايكات اللي راح تعطوني اياها حتى بدون ما تبعون الفيديو. شكرا على التعليقات، شكرا على تشجيعكم الدائم الي. احبكم كلكم. bye bye، اشوفكم في الفيديو الجاي.